السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نقدم لكم وصفة مقروط العسل اللي يسموه سلطان مائدة العيد. انا عندي عيد بلا مقروط وبلا تشارك وبلا بقلاوه، ماهوش عيد. نقدم لكم اليوم الوصفة التقليدية تاع ناس الوسط، لان في الشرق والغرب طريقة تحضير المقروط مختلفة. حنا نديروه باللوز وهما يديروه بالتمر او الغص. هنا المقادير نستحقوا 3 كيلات تاع سميد متوسط، ماشي كيما تاع قلب اللوز، قل منه. اذا هنا الكيله لازم تكون بومبي، يعني معمره مليح. كيله تاع سمن، هنا كنت تشوفوا ناقصه شويه، نزيد نكملها بالزيت. فوالا، كيله تاع سمن شويه زيت. كيله تاع المزهر، هنا نص مزهر ونص تاع الماء. فوالا، هنا ندير قريصه تاع الملح باش ما يجينيش صامت، قريصه تاع لافاني، ندير 2 مغارف تاع فرينه وبياض البيض. هنا بياض البيض والفرينه نديرو باش ما يتحليش كي نقليه المقله. جدتي الله يرحمها كانت تضيف له قرصه سكر هكذا، شوفوا غير شويه. كانت تقول لي لازم تزيدي شويه سكر باش الخدمه تاع المقروط تجي حلوه. كانت هذه هي نيتها مسكينه، وكانت دير احلى واروع مقروط في الكوشه يذوب في الفم. والله قد ما جربت المقروط عمري ما قدرت نديرو كيما تاع ماما. نتابعوا معنا طريقه التحضير. لان هنا نخلط مليح قبل ما ندير السمن، هذاك الفرينه والبياض تاع البيض والملح، شويه تاع السكر. ندير السمن هذا اللي رانا مخلطينه شويه زيت نديرو في الوسط. لازم ندخلو مليح هذا كامل، هذا اللي كان فيه. لازم تدخلوا بيان يديكم، ما تخلو حتى حبه ماشي بس مليح. نتابعو هكذا بوندون 5 مينوت. نجوزو دركا الحشوه اللي نديرو بها المقروط نتاعنا. انا استعملت هنايا اللوز مرحي، شوفوا لهنا موايا، ماشي رقيق بزاف وماشي خشين. اللي ما عندهاش ما تقدرش على اللوز تقدر دير الكاوكاو ودير له بيان سور لاغوم تاع اللوز المر، ما يجيش كيف مي يشبه. الوغ هنا نستحقوا 3 كيلات، ندير غير عيني ميزاني تاع الاخر، ونزيدو كيله ولا نص كيله تاع سكر. فوالا، انا ندير لافاني. ناس زمان كانوا يديروا القرفه في الوصفه الاصليه، انا جو بريفير لافاني، ونطمو بالمزهر. تشوفوا الفرص ما تجيش جاريه وما تجيش يابسه، يعني تجي هكذا ليس هكذا. نضيف لها مغرفه زبده، خليها تريح شويه باش نقدر جو فورم دي بودان. هنا
هنا رجعنا للسميد نتاعنا، خليناه في ليدان نتاعو ليله كامله. شوفوا هكذا راهو فريمون الى بري تو سون طون. ودرت لي بودا صغار تاع لا فارس، ودركا نشمخو نخدمو بهذيك الكليله تاع الماء زهر اللي زدت لها شويه ماء، ولا ما كفاش بيان سور نضيف الماء. دونك هنايا الماء شوفوا لهنا الطريقه باش تنجحوا فيه خواتاتي. دونك نخدمو غير او بو دي دوا، يعني ما تعجنوش. ها شوف غير بالعقل. يسوفو كمان يكون السميد ما يشربش، دونك الكيله هذيك ما نديروهاش كامل. غير entre les bouts des doigts. دوك يتوالفو كيما تعرفوا الكونسيستونس. فوالا هنا كي نديرو هكذا مازال ماهوش يكلم، دونك مازال ما خصنا. اذا هنا كملت الكيله تاع الماء زهر، نكمل بالماء. نشوفو هنا بدا يشد روحو، نخليه 5 مينوت يشد روحو شويه، ومن بعد نشوف نكملو الطريقه. هنا رجعنا للمقروط نتاعنا بعد ما خليناه ريح. شوفوا هنايا ما بقاش يكلم باسكو صافدير بلي راهو نشف شويه. دونك هنا باش ما يغبناش سورتو لي ماشي موالفه، نديروه في داسينه واحده اخرى ونخدمو، نبداو نشمخو غير قيس لو بودان برك. هنا هكذا هكذا. دونك هذا يكون وفير ان بودان، نبدا نشمخ فيه بنفس الطريقه. هنا نسيي ندير ان بودان. لا فارس نتاعنا ما نوصلهاش حتى الاخر باسكو حنكوبيها بالنص هكذا ونغلق عليها. هنا لازم نسيسو عليه، يعني خدمه هنايا سي امبورطون نردو عليه مليح باش ما يتحرمناش. هكذا بعد ما نسدوه فوالا تري تري بيان، نبداو اون فا رولي ان تي بو. الوغ كاين اللي تحب الحبه تاعها كبيره، كاين اللي تصغرها على حساب الذوق نتاعكم. المقروط تاع الجيروا يجي الحبه تاكلو حبه ما تزيدوش، انا نديرو مويا. سي يكون السمك تاع لو بودان كامل كيف كيف. الوغ هنا عندكم صوات تكوبيو بالمقص بالموس، ولا اللي عنده هاد الطابع يدير هاد الطابع.
هذا يجي على حبه، يعني ماشي تجي حبه كبيره وحبه صغيره. فوالا هنا لازم بيان سور نسقمو الحبه نتاعنا ونبومبيوها. لازم المخروط نتاعنا يجي بومبي. نسقموها بيان نبومبيوها. هنا بعد ما كملت كامل الحبات تاع المقروط نتاعي، نجيب اون فريتوز ندير فيها الزيت. لازم الزيت يغطي بيان الحبات تاع المقروط. كي تسخن مليح الزيت نروح فيها الحبات تاع المقروط. ولا كولور لازم تكون دوغي باش نقص، ماشي نقصو، نديرو فو موين باش ما يحمرليش يمكن ويبقى من داخل العجين. هنا ما نساوش قبل ما نقليو المقروط نتاعنا نسخنو شويه السيله نتاعنا هكذا باش تنطلق شويه، ونزيدو لها شويه ماء زهر، غير شويه برك. وهادي اون فوا المقروط تقلى نديروه ديراكتومون في الغسيله اللي تكون بيان سور بارده ماشي سخونه، سينو تعجن لنا المقروط. لا الزيت تاعي راه سخن، نحكم اذا هنا شوفوا لهنا بدا يولي عنده اللون ذهبي. نورمالمون هو طاب. نخليه يقطر شويه 2 مينوت ونديرو في الغسيله. هذا هو مقروط العسل نتاعنا، يجي مرمل وشارب مليح العسل. فوالا ان شاء الله بهذا الوصفه اللي وريتها لكم تنجحوا فيها ان شاء الله. اذا نشاهدكم بالصحه والهنا، صحه فطوركم وبقاو على خير.